ايه استاذ طوني هذا جارنا. استاذ طوني جايين عنا؟ اهلين، مرتك جاية؟ جيبها مش تنسى. يا مرحب يا مرحب، جيب مرتك وتعالوا، حتى لو ما جيتش اهلا وسهلا اهلا وسهلا. يا هلا يا هلا والله، يا هلا. اهلين استاذ طوني. شهناز. ايوه تعالي. شو في؟ جارنا طوني اللبناني جاي مع مراته، بدنا نبين عيلة free ومنفتحين، بتلبسي فستان سهرة، انت روحي البس اي شيء مشلح، اطلع زي ما انت، وانا جيبي لي شيء قصير بدي البس كولون تحتيه مع خرخان، بدنا نسوي سهرة للصبح. عندي بدلة رقص البسها؟ ولك بس مش من اولها بدنا نبلش نرقص احنا، بس تحمي السهرة ونمسك راس بنبلش هز. وجدنا عليك وفيك بموت، هيك بنعشق في بيروت. يلا يلا يابا يلا. روح روح يا اسحب سحابك طالع، ولا بعرف هيك اشتريت بكسر من امبارح. ليك يا هيدول شو عم Bonjour. اهلا اهلا مدام، hi. مرحبا. كيفك؟ شو الاخبار؟ Bonjour. كيفكم؟ خليكي سلام. Salut. ايه شو هالحلو لبستيه؟ ميرسي. ميرسي، كلك ذوق. كلك ذوق. خليكي شو وينو مسيو شاهين؟ تكي وبيجي، بس عماله بخلص في اخر لعبة قمار، لفة قمار وعلى السريع جاي. قمار؟ سريع سريع. ما في شيء. يا مرحب يا اهلا اهلا، bonjour bonjour. أهلاً، bonjour أهلاً، bonjour. أهلاً، ابو جور ابو جور، سلامات. أهلاً تفضلوا وسهلاً. تفضلوا، اهلا وسهلا يا تفضلك، مرحب. ميرسي. يا اهلا يا اهلا. كلك ذوق، اهلا إن شاء الله. وسهلا والله، يا مرحب، اهلا وسهلا. يا هلا. أهلاً مسيو شاهين. ان جيبي سطل ثلج عشان هذا. تكي. ثلج لشو الثلج؟ عشان نبلش نقدح، بدي انا 3 ايام تمسك راس. نقدح؟ لا ما له لزوم الثلج، نحن ما لنا على الثلج والاشياء هاي please، ما لزوم ميرسي. اهلا وسهلا والله. اهلا فيك. ابو جورك مدام، ابو جورك. اهلا وسهلا. انت خليك. اجا اجا السعد اجا. حبيبي هلا مروح من البار يا حبيبي. تاخذ دخان؟ لا والله دخنت باكيت كامل مش قادر. بس باكيت؟ ما انت بتدخن 4 في اليوم. يا اهلا وسهلا. كلهم عيلة ما بيستحوا ابدا. تعالي ما بدنا نطول. هذا ابني الصغير، ابني خالد لسه ابني خالد بيروح يعني كل 3 ايام مرة، بينام في البار 4 5 ايام، ودائما بينام عند الجيران بتوه. انا هيك عندي الاولاد. اصلا انا بحبش يروح لانه لما بروح بقضيها مراجعة. يحمي لك اياه. نجيب الدي جي ونبلش رقص. مية مية. ولا مرة سهرنا سوا ولا مرة. لا لوين رايح؟ لوين رايح وليه؟ عم تمسك ايدها؟ ليه مجنون؟ فعلا انك ما بتستحي وبلا ذوق بلا اخلاق، خليك gentil وليه؟ Gentil ما انت مالك يا زلمة، مش انتوا هيك اللبنانية دائما بتطلعوا في التلفزيون لابسين ومش لابسين واشياء عيب كلها؟ نحن اللبنانية دائما نطلع بال TV هيك؟ هيك بتطلعوا. لا حبيبي الحقيقة شيء واللي بتشوفه شيء ثاني، نحن مثلنا مثلكم بنحترم حالنا، مش هيك؟ ولا ايش؟ كيف انتوا يعني شو مالك؟ نحن اللبنانية بيروت اكثر عاصمة بالعالم انقصفت واحترقت وتحاصرت، وشعب بيروت معتر ما ملاقي ياكل. نحن تقنين الكهرباء عندنا واصل مراحل. مو تقنية، تقنين شو يا اخويا؟ خلص يا زلمة، اسمع ديروا بالكم على طرطوس. طرطوس؟ طرطوس منا بلبنان ولا وين؟ ما بعرف وين طرطوس. خلص روحوا روحوا، ديروا بالكم على القدس حبيبي. يعني القدس وضل القدس سهلة سهلة يا طوني، دير بالك. اسمع، نقلوا السفارة. اي سفارة؟ سفارة تونس. عم بقلبك شو اللي لابسه هيدا؟ انا حاول. يلا bye. لحظة طول بالك السلولات. نسيت الاسانسير. يلا حبيبي يلا تلتتير. ما بشع لبستك. لو انك لبستي فستان الخطبة على الاقل اشي ومنه. قلعته وانت فوتي لبسيت لي فستان العرس، فضحتينا يا شيخ. حبيت اوجبهم، البسهم افخم اشي. فوتي يا شيخة فوتي. هي فتت وخربت علينا السهرة. وانت لابس لي جنزير، جنزير تاع الثريا. وينه؟ أراك وينه؟